اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه حتى ترضى. ربي ورب كل شيء، مولاي ومولى كل شيء، خالقي وخالق كل شيء، لك الحمد ولك الشكر، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. شهدت لك بالربوبية، وشهدت لك بالألوهية، وشهدت لك بالفردانية الصمدانية، وشهدت لك بالسبحانية، وشهدت لك بالقيومية، وشهدت لك بالحياة، وأنك الأول الآخر الظاهر الباطن الغفور الرحيم الرحمن الكريم. فصل على حبيبك محمد نبي الرحمة، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين، وأحمدك حمد عبد عرفك، وحمد عبد عرفته بك فعرفك، وحمد عبد رأيته في البلاء فصبرته، ورأيته في المعصية فسترته، واطلعت على ذنبه فغفرته، ورأيت ضعفه وقوة عدوه فنصرته. حمد عبد لك حقير فقير وضيع صغير، وأنت العظيم العلي الكبير، وأنت على كل شيء قدير، نعم المولى ونعم النصير. صل على نبيك البشير النذير، وعلى آل بيته أصحاب القدر العظيم الرفيع الكبير. ولك الحمد أن جعلتني في أكناف أوليائك، وفي كنف أصفيائك، وجعلتني منسوبا ومنتسبا لآل بيت سيد أنبيائك. ولك الحمد على ما وقر من الحب، وما استقر من العزم، وما كان من حقائق ورقائق ودقائق وأذواق وأشواق ما منحتني ونفحتني. وأن كنت في رحاب الصالحين أقطاب الصالحين أحبابك المصلحين. لك الحمد على هذه الزورات، وعلى هذه البشارات والإشارات، ولك الحمد على كل خير أنا فيه، ولك الحمد أن اطلعت على سؤلي فاستجبتني، ورحمتني من حيث لا أقدر، ونصرتني من حيث لا أستطيع، وجعلتني لسانا بك ناطقا، وجعلتني علما، وآتيتني من لدنك رحمة وحكمة، وعلمتني ما لم أكن أعلم، وكان فضلك علي كبيرا. ولك الحمد أن نسبتني نسبة دم وحب لحبيبك محمد، وجعلتني لعلي مواليا، وعن الزهراء منافحة، وللحسن والحسين عاشقا، ولأحبابك آل بيت النبي وأوليائك الصالحين خادما محبا طالبا للوصال. ولك الحمد على كل حال، لك الحمد يا عظيم الجلال، يا واهب النوال، يا من كان ولم يكن شيء، ويبقى ولا يبقى شيء، وهو رب كل شيء، المحيط بكل شيء، القادر على كل شيء، الذي لا يشغله شيء عن شيء، مولى كل شيء، وصاحب كل شيء، محيي ومميت وباعث كل شيء. يا ربنا يا مولانا يا سميع يا بصير يا أرحم الراحمين، وأنت على كل شيء قدير. صلي على نبيك السراج المنير، الذي أرسلته بالحق والخير الكثير، سيدنا محمد، وعلى علي وفاطمة والحسن والحسين وزينب الصابرة المؤمنة المسلمة، وعلى ذرياتهم وآبائهم وأمهاتهم وأصولهم وفروعهم، وسلام على عبد القادر في الصالحين،
وعلى الرفاعي في الصالحين، وعلى أوليائك أجمعين، وعلى عبادك المتقين، وعلى المهدي الذي تظهره بعد حين. لا إله إلا أنت وحدك، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك. أدخرني لجندك، وانصرني من عندك، وآتي مما لديك، وأخلصني لك لأدل عليك، واسري بي منك إليك، ودلني ولا تضلني، واسعدني بما علمتني، وسلمني كما سلمتني، واجعلني لحبيبك محمد سيفا، يا من يعطي ولا يسأل السائل كيف، يا من جعل المرء في هذه الدنيا ضيفا، اجعلني لعلي ناصرا، واجعلني عن الزهراء مدافعا، واجعلني للحسن والحسين رمحا ولسانا وقوة، واجعلني لزينب خطوة ودمعة وصبرا وكلمة حق، واجعلني مع الصالحين وفي الصالحين، وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين، والحقني بالصالحين، واكتب لي مقاما مع الصالحين في الصالحين، واصلحني يا رب العالمين، واجعلني قائما بالحق مع القائم بأمرك، واجعلني على الحق الذي هو من أمرك، وعلمني من سرك ونورك وخفايا أمرك، واجعل معي قلوبا مؤمنة عاشقة أحدثها عن عشقك لتعشقك، أو حدثها عن جمالك لتحبك. لا إله إلا أنت وحدك ربي ومولاي، خلقتني ورزقتني وأيدتني ورفعتني، ودعوتك فسمعتني، وألهمتني فنفعتني، وكنت فقيرا فأغنيتني، وكنت ضالا فهديتني، وكنت محتاجا فأوليتني، وكنت يا رب العالمين في تيه الدنيا فدللتني، وكنت يا رب في قبح الذنوب فجملتني. لا إله إلا أنت، وصلى الله وسلم على جدي وحبيبي وسيدي ومولاي محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين، وسلام على عباد الله الصالحين، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين.